الأواخر من هذا الشهر الكريم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، نحمد الله تبارك وتعالى الذي من علينا بإدراك وبلوغ هذه العشر المباركة، العشر الأخيرة من رمضان، وهي نعمة من نعم الله جل وعلا علينا أن نمد في أعمالنا حتى ندرك هذه العشر المباركة التي هي أعظم أيام وليالي العام. فينبغي لنا أيها الإخوة أن ندرك ونستشعر أهمية إدراك بلوغ هذه الأيام المباركة، وأن نجتهد فيها بصالح العمل، وأن نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره على هذه النعمة العظيمة. ومن شكر نعمة الله عز وجل أن نستثمر أوقات وأيام وليالي هذه العشر بما يقربنا إلى الله، كما كان هدي نبينا صلى الله عليه وسلم. ففي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. وفي الصحيح أيضا أنه عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره، وفي رواية وشد المئزر. فلنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة في الاقتداء به في استكمال أوقات هذه الأيام العشر المباركة بالحرص على الصيام والقيام وصلاة التراويح وصلاة التهجد وقراءة القرآن والصدقات والبذل والإحسان وسنة الاعتكاف التي كان عليه الصلاة والسلام يحرص على إحيائها في هذه العشر المباركة. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم الأسوة الحسنة. ومن مزايا هذه العشر أن فيها ليلة القدر، وهي كما سمعنا وعرفنا خير من 1000 شهر. العمل الصالح فيها في هذه الليلة، هذه السويعات القليلة، أعظم وأفضل وخير من العمل في 1000 شهر، أي ما يقارب 84 سنة. فهذه نعمة عظيمة. وقد قال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فينبغي أن نجتهد في هذه العشر الأواخر وأن نغتنم الأوقات، فلا يحرم من شغل هذه الأوقات بالطاعات إلا محروم. وقد ذهب معظم شهرنا وبقي أعظمه، ترحل الشهر ولهفاه وانصرم، واختص بالفوز بالجنات من خدم، وأصبح الغافل المسكين منكسرا مثلي، فيا ويحه يا عظم ما حرم من فاته الزرع في وقت الهلال، فما تراه يحسده إلا الهم والندم. وقد قال عليه الصلاة والسلام في حديث جبريل عليه السلام: رغم أنف 3، ثم ذكر منهم من أدرك رمضان فلم يغفر له فدخل النار. قل آمين فقلت آمين. إنها فرص مباركة ينبغي أن نستثمرها في الطاعة بشرف الزمان وقدسيته وأمنه. فهذا البيت وضع على التوحيد. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. إعلام
التوحيد والسنة والإخلاص في القول والعمل، واستثمار هذه الفرص لاجتماع كلمة المسلمين ووحدة صفوفهم وتلاحمهم في مظهر إيماني يفاخر به الأمم، ولله الحمد والمنة. فالله في التعاون في تحقيق أمن هذا البيت والروحانية فيه والأجواء التعبدية والإيمانية التي وفرت ولله الحمد والمنة، ومنظومة الخدمات التي تقدمها الجهات ذات العلاقة ولا سيما الجهات الأمنية مشكورة، فينبغي التعاون معهم في تحقيق أمن هذا البيت ومراعاة نظامه والوعي في تطبيق التوجيهات والتعليمات والتعاون معهم على البر والتقوى وعدم الصلاة في الممرات، والحرص على التعاون في إدارة الحشود والتنظيم بصورة مشرقة ونموذج مشرف يمثل ريادة بلادنا وحرص قيادتنا وفقها الله على عمارة الحرمين الشريفين وخدمة قاصديهما، فجزاهم الله خيرا. وعلى الجميع أن يحرص على استكمال الوقت فلا يضيعه بالتصوير والهواتف المحمولة ومتابعة وسائل المعرفة وأيضا شبكات المعلومات، لا سيما المحتكفين أن يجتهدوا بشغل أوقاتهم بما يقربهم إلى الله مع المحافظة على تطهير البيت ونظافته والتعاون مع الجهات ذات العلاقة في هذه الخدمات الجليلة. وعلى المرأة المسلمة أن تحرص على الصلاة إذا جاءت إلى الحرم في صفوف النساء وفي المصليات المخصصة لهن، وليحذرن من التبرج وعدم الاحتشام والحذر من الاختلاط، وعد عليهن الالتزام بالحجاب كما شرع الله ليظهر المؤمن بما يقربه الى الله عز وجل، وليستلم التوبه والاستغفار واستثمار هذه الاوقات المباركه لا سيما ليالي الوتر من العشر المباركه. واننا بهذه المناسبه لنرفع التهنئه الى مقام ولاة امرنا حفظهم الله، وعلى راسهم خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الامين على حلول هذه العشر المباركه، شاكرين ومكملين باسم القاصدين والزائرين لهذه القياده الرشيده ما تقدمه من خدمات جليله في خدمه الحرمين الشريفين وخدمه قاصديهما، جعله الله في موازين اعمالهم الصالحه. وعلينا الاجتهاد في الدعاء. المسلمون اليوم في احوالهم المأساوية ولا سيما في فلسطين تقتضي منا أخوتنا أن ندعو لهم وأن نتضرع إلى الله عز وجل في هذه الأيام المباركة أن يحفظ بلادنا ويوفق ولاة أمرنا وأن يحفظ الحرمين الشريفين ومقدسات المسلمين والمسجد الأقصى، وأن ينجي المستضعفين من المسلمين في كل مكان، وأن ينصر دينه وأن يعلي كلمته، إنه جواد كريم. نسأل الله أن يجعلنا ممن والقيام والتراويح والتهجد على وفق سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلها خالصة لوجهه، وأن يمن علينا في إدراك ليلة القدر. نسأله أن يمن علينا بإدراك ليلة القدر ويكتب لنا عظيم المثوبة والأجر ويمحو عنا كل ذنب ووزر، وأن يحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأن يحسن خاتمتنا، وأن يكتبنا ووالدينا وولاة أمرنا والمسلمين أجمعين من عتقائهم من النار بمنه وكرمه. هذا ونلفت نظر إخواننا المصلين أن صلاة التهجد ستقام بإذن الله في تمام الساعة 12:10. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وجعلها
علينا وعلى المسلمين، إنه خير مسؤول وأكرم مأمون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.